بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن شاء الله تعالى النهاردة هنشرح لوحة ترومبات برضو يعني كالمعتاد، بس دي مش انفرتر زي اللي احنا خلصناه في الأول، ولكن إن شاء الله تعالى برضو الرسومات موجودة، واللي محتاج أي حاجة إن شاء الله هنفيده فيها. اللوحة دي عبارة عن 3 مضخات مية على برج شغالين بالتتابع. عندنا 2 شغالين بالتبادل، دي الترومبة المضخة الأولى ودي المضخة الثانية، ودي اللي هي احتياطي. إن فصل اوفرلود ده أو فصل اوفرلود ده الترومبة دي أوتوماتيك هتشتغل معانا. طبعا بالإضافة للتايمر بتاعنا ده شغال ساعتين أهو زي ما حضراتكم شايفين، ده ساعتين وساعتين. طيب عندنا هنا ريليهات، 4 ريليهات موجودين و2 تايمر. طيب دول ايه دور الريليهات؟ الريلات احنا واخدين بدلا ما نشتغل على الكونتاكت من الكونتاكتور، مستخدمين ريلي يشتغل معانا على الكونتاكت، وبنبص عليه حتى اهو بتستخدم منه كونتاكت واحد. الريلي التاني ده مستخدم للالارم علشان اقدر اشغل المضخه الثالثه في حال ان انا محتاج ان لو فصلت اوفرلود اي واحده من الاثنين في الوضع الاوتوماتيك، المضخه الثالثه دي تدخل لوحدها اوتوماتيك عن طريق واحد من الريليهات دول. الريليهين دول طبعا كل واحد فيهم مستخدم منه انا نقطه التريب من على المضخه الاولى او المضخه الثانيه، وكل واحده فيهم مستخدمه منها كونتاكت. عندي هنا كونتاكت مستخدم يشغل المضخه الثالثه، والكونتاكت الثاني بيشغل البازر اللي هو على الضرف علشان نقدر نقول انه في عندي تريب وتشتغل معانا. طبعا العداد بتاعنا هنا عداد ديجيتال بيتحكم في الضغط، ده ليه برامتر وتظبيط وضبط. ان شاء الله هنشرح ليه فيديو كامل لانه بصراحه جهاز ممتع جدا. في تايم، عندنا تايم ديلي اوف وتايم ديلي اون، نقدر نستخدم منه اكتر من حاجه. في الالارمات نقدر نستخدم منه بضع حاجات كتير قوي. العداد ده بيوفر معانا شغل كتير قوي قوي قوي. يعني ممكن في مضخات عندنا بتشتغل وبتسايكل، يعني تشتغل وتبطل، لا انا ممكن اقول لا طب استني شويه ما تفصليش على طول. عندي هنا لمبات التريب، وهنا لمبات الاون تشغيل، وعندي هنا ال3 سيلكتور مانوال واوتوماتيك واوف طبعا زي ما حضراتكم شايفين. طبعا احنا هنا التايمرين دول ما اتكلمناش عنهم. التايمرين دول لو المضخه دي اشتغلت في الاول، يعني هي اللي جه عليها الدور الساعتين بتوعها هي تشتغل، واشتغلت وفضلت شغاله عندنا في البرج حد فاتح ميه، والمضخه فضلت شغاله فتره مثلا لمده دقيقه دقيقتين ونص اهو، انا ظابط على دقيقتين ونص اهو. بعد دقيقتين ونص مباشره يدخل المضخه الثانيه تساعده معاه علشان ما نفضلش محملين على موتور واحد في الوقت كله. طيب كذلك العكس، لو حصل ان دي اشتغلت دي الاول، هيشتغل التايمر ده الاول، بعد كده يعد التايم بتاعه دقيقتين ونص نفس التاني، ويدخل معانا المضخه الاولى. يعني انا عامل انه دي لو دي اشتغلت او دي تشتغل، التانية تكون ملحقاها معانا على طول. ده التشغيل بتاعنا وده شكل الطريقه. وان شاء الله تعالى هيكون في فيديو شرح للدايره كامله، وهيكون في رسومات معانا، ودي يعني حاجات احنا بنشرحها. طبعا الوقت انا خلاص زنق معايا علشان اذان المغرب، فانا والله كنت نفسي اشرح فيها اكتر من كده، ولكن ان شاء الله هيكون لها فيديو في التشغيل واحنا بنشغلها في الموقع ان شاء الله. طبعا احنا هنتكلم هنا دول الروزتتين بتوع الموتور، ودول الموتور الثاني، وده الموتور الثالث، ودول البريشر ترانسديوسر. والبريشر ترانسديوسر معانا احنا بنتكلم فيه على طول اهو، ده من 4 ل 20 ملي امبير 10 بار اهو. طبعا انا بختبر هنا في المكان عندي على الكمبروسور ده علشان اقدر اوصل للضغط والحاجات اللي احنا بنشتغل عليها. فده ان شاء الله تعالى فيديو مبسط ليها بنبذة مختصرة، ولكن ان شاء الله تعالى هيكون في فيديو اكبر من كده بالرسومات بتاعتها. اي حد محتاج مننا اي حاجة احنا مش هنتأخر عن حد. ولنا الشرف ليكم ان شاء الله انكم تكونوا اخوة لينا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.